بكرة بتشرق شمس العيد وبتبشر بنهار جديد. تضل بخير وتقطع هالمرحلة على خير، خليك بالبيت.